بسم الله الرحمن الرحیم۔ अस्सलामुअलैकुम मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, आप देख रहे हैं ओपीडिया यूट्यूब चैनल। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाहि रब्बिल आखिरति वल ऊला अल्लज़ी ला गायत लहू वला मुंतहा लहू फिस समावातिल उला अर्रहमानु अलल अर्शि इस्तवा लहू मा फिस समावाति वमा फिल अर्दि वमा बैनहुमा वमा तहतस सरा वइन तजहर बिलक़ौलि फ़इन्नहु यअलमुस सिर्र व अख़फ़ा। अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हू लहुल अस्माउल हुस्ना। अल्लाहु अज़ीमुल उज़माइ दाइमुन नअमाइ क़ाहिरुल अअदा अर्रहमानुल आतिफु अला ख़ल्क़िही बिरिज़्क़िही अल-मअरूफ़ु बिलुत्फ़िही अल-आदिलु फ़ी हुक्मिही अल-आलिमु फ़ी मुल्किही रहीमन बिख़ल्क़िही रहीमुर रुहमा अलीमुल उलमाइ बसीरुल बुसराइ बाइसुल अंबियाइ साहिबुल औलिया सुब्हानहु क़ादिरुन अला मन यशाअु क़दीर। सुब्हानल मलिकिल हमीद ज़िल अर्शिल मजीद फ़अआलुन लिमा युरीद। रब्बुल अरबाबि व मुसब्बिबुल अस्बाबि व साबिकुल अस्बाक़ वराज़िक़ुल अर्ज़ाक़ व ख़ालिक़ुल ख़लाइक़ व क़ादिरुल मक़दूर व क़ाहिरुल मक़हूर व आदिलु फ़ी यौमिल हश्रि वन नुशूर। इलाहुल आलमीन जामिउन नास यौमल वाक़िआ रब्बुना गफूरुर रहीम हलीमुन शकूर अल-अव्वलुल क़दीम ख़ालिक़ुल अर्शिल अज़ीम वस्समावाति वल अर्ज़ीन व हुवस्समीउल अलीम क़ाबिलुत तौबति शकूरुन हलीमुन गफूरुर रहीम। वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल अर्शिल अज़ीम हुवल अव्वलु वल आखिरु वज़्ज़ाहिरु वल बातिन वद्दाइमुर राज़िक़ु लिल ख़लाइक़ वल बहाइम साहिबुल अताया व दाफ़िउल बलाया या मन यशफ़िस सक़ीम व यग़फ़िरुल ख़ातिईन व यबूउन नादिमीन
ويعفو الظالمين ويحب الصالحين وينجي المغمومين وينذر المنذرين ويستر المذنبين ويؤمن الخائفين سبحانك سبحانك لا إله إلا أنت الكريم المعبود كثير العطايا وغافر الخطايا ساتر العيوب شكور رحيم عالم ما في الصدور منبت الزروع والأشجار ومدبر الليل والنهار فالق الحبوب خالق السماوات والأرض غني عن الخلائق قاسم الأرزاق علام الغيوب مذهب الهموم أنت الذي سجد لك سواد الليل ونور النهار وضوء القمر وشعاع الشمس ودبي الماء وخفيق الشجر إلهي أنت الذي ليس كمثله شيء وهو على كل شيء قدير وأنت الذي تعلم السر والإعلان وما في القلوب إلهي أنت الذي تعفو عن المعاصي بعد أن نغرق في الذنوب إلهي أنت الذي قلت لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم وأنت بقولك صادق لست بمكذوب نجني يا الله من الكرب العظيم والغم وأنت غياث كل مكروب ومصروف ومظلوم وأنت على كل شيء قدير واحفظني مولاي من آفات الدنيا والآخرة ولا تفضحني يا سيدي على رؤوس الخلائق خاصة في اليوم الموعود الله أكبر الله أكبر الله أكبر كبيرا لا ضد له ولا ند له ولا شبه له ولا حد له ولا عد له ولا مثل له ولا كفو له ولا نظير له ولا وزير له ولا شريك له في الملك أسألك يا عزيز يا عزيز يا عزيز أن تعززني بالعزة والعظمة والكبرياء والهيبة والقدرة والجبروت
يا الله يا الله يا الله يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحيم يا رحيم يا رحيم أن تريني في منامي لقاء نبيك وما رجوت منك وأكرمني بمغفرتك إنك على كل شيء قدير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم يا حنان يا منان يا ذا الجلال والإكرام أشهد أن كل معبود من دونك باطل آمنت بأن لا إله إلا أنت رضيت ربنا يا غياث المستغيثين أغثني من النار ونجني من سخطك وأجرني من عذابك وفرج عني شر كل خلقك وارزقني رزقا واسعا مباركا حلالا طيبا لا إله إلا أنت يا ذا الجلال والإكرام اللهم أغنني بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك وبفضلك عن من سواك إلهي خلقتني ولم أك شيئا ظلمت نفسي وارتكبت المعاصي وأنا مقر بذنوبي يا رب اغفر لي إن غفرت لي يا رب فلا ينقص من ملكك شيء وإن عذبتني يا رب فلا يزيد في سلطانك شيء يا رب تجد من تعذبه غيري وأنا لا أجد من يغفر لي ذنوبي غيرك يا غفور يا رحيم يا ذا الجلال والإكرام ويا أرحم الراحمين وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين وسلم تسليما كثيرا برحمتك يا أرحم الراحمين.